التي خضع لها أمس بالعاصمة الفرنسية باريس لاستئصال الزائدة الدودية. C'est un grand plaisir parce que الناس كامل تسقسي عليا ونقول لهم انا الحمد لله راني بخير، وان شاء الله bientôt نولي les terrains. Je pense que c'est vrai، ال climat كي كنت تما يعني كان سخون الحال، وزيد لعبوه مع 2:30، 14:45 exact. Donc un climat difficile et puis ça arrive de rater un match، يعني ما فيها حتى عيب. C'est que ان شاء الله on va rebondir، ان شاء الله prochain match نربحوه، نولي كل شي حاجة بلاصتها.